زين، هسه عندي مكالمة كلش مهمة. الله يساعدك ماما سعاد، شلونك؟ شو اخبارك؟ اقول لك انا اليوم محتاجك بسالفة، امي مسافرة وملينا من اكل المطاعم، اريد اكل صحي. راح اسوي لكم طبخه يعني صدق صحية. اي عاشت ايدك، هو انا وساندرا ومهند حايرين شو ناكل. حبيت اسوي لكم صدق يعني اكله تدعوا لي من وراها. اي بالضبط، اي هذا اريده. سمعوا كلامي ولا تدورون غير مكانات وتدورون غير فيديوهات كذا وراه، انا اعرف من غيرك. انا حاسوي لكم اكل هيك يصيرون يعني شنو ضعيفة حشاكم، يعني كنا نقول قبل سلبو حسيان. الفواكه بها سكريات طلعت، الخضروات طلعت بيها املاح، الدهن طلع فيه كوليسترول، يولي الدهن، الملح يطلع يرفع الضغط، يولي الملح، خبوز يقول لك كربوهيدرات. اقطعهن والله كلهن واحدة واحدة. هذا المي ما بي مضرة، المي يعني يحي وميت، يقول المثل دير المي يعيشون. هسه راح نسوي الاكلة. هذا مي، شوفوا ندير المي، هذا مي بالجدر ماكو اسهل منها. هذا تحطوه وين؟ تحطوه على النار. هاي سهلة ماما سعاد. اي ورا ما يغلي تجون هيك تذوقوه، تشوفوه حار نار. زين والحل؟ لا تشربوه، انتظروه يبرد، حطوه بالثلاجه، ورا نص ساعة ساعة طلعوه من الثلاجة تذوقوه. الحار يمه يعني ماكو مرض مصاريكم، النوبة البارد يقلص المعدة، يقول لك يقلصها، والشحوم يجمدها، همينه هاي البارد همينه، والاحسن يمه انا حتى لا اخش بخطيركم، هذا همينه الاكل. هذا ما نريده. هاي ليش؟ هذا ما نريده. بقى شنو الطبخ الصحي؟ هاي شربوا المي. ماما سعاد نصبوا علينا لو شنو؟